اليوم في مطبخ ماي فاميلي جبت لكم 3 وصفات لمكافحة السعال عند الأطفال، وجبت لكم المختصة في الطب بالأعشاب السيدة خديجة خفيف موجودة معنا. مرحبا بك خديجة. مرحبا بك، واش راكي لاباس؟ أنا منا نشم في ريحة القرنفل يعني نعم أني جاية. تعيشي. مرحبا بك، تبعوني فقط في الكاميرا. نروح نجي معك، انا نحب النباتات ونحب تحبيهم. الاعشاب. مرحبا بك. يلا قلنا 3 اقوى وصفات لعلاج السعال والزكام عند الاطفال وعند الكبار. دونك باش نكونوا برك على علم انه الاطفال فوق 3 سنوات عندنا وصفه اللي نقدروا نستعملوها للرضع، وعندنا اللي فوق 3 سنوات. بالنسبه للاعشاب الفوق 3 سنوات، الوصفه الاولى عندنا الزعتر، فلفل اسود، البابونج والقرنفل واليانسون. هذوما ملعقه صغيره من كل بشويه استاذه باش انا نفهم. بس كي قلتي طفل 3 سنوات، هذاك طفلي 3 سنوات أكيد. ومن ذاك يسعل ونحير واش ندير له. الوصفه الاولى واش فيها؟ الوصفه الاولى فيها الزعتر، فيها الفلفل الاسود حب اكيد، حب، وعندك البابونج، القرنفل واليانسون. هذه الوصفه للكبار. عندك ولا الاطفال فوق 3 سنوات تقدري تمدي لهم هذا. وكيفاش نطيبوهم هذو؟ كيفاش هي نقدروا نقولوا ملعقه صغيره من كل عشبه، ولا تشري مقدار تاع 50 غرام من كل عشبه الاعشاب اللي ذكرتهم دركا، تخلطيهم مع بعضهم، ديري ملعقه صغيره في كاس ماء مع ملعقه عسل، تخلطيهم وتشربيها. يتغلاو فوق الكانون ولا لا؟ لا ما يتغلاش. باش نكونوا متفاهمين انه الاعشاب تحتوي على زيوت طياره، اذا تغلات راح يروحوا كاع الفوائد منها. لا الزعتر ما نغلوش. لا ما يتغلاش الزعتر، غير الا كنتي راح تشميه، راح تبخري تغطي كيما هذه دوك نلحقوا ليها ونفهمك كيفاش يتغلى. حنا لو كان ما يتغلاوش ما نشربوهمش. لا ما يتغلاوش. يعني نديروا الماء هذاك يكون سخون ولا لا؟ اكيد سخون، يعني سخون بزاف. لا يغلي عادي، بعدها تطفي عليه. اوكي داكور. بعدها تنقعيه، تغطي عليه. اكيد اول حاجه لازم تغطي، غير ترمي الاعشاب تغطي عليهم، لانها تحتوي قلت لك على زيوت طياره باش الفوائد تاعها ما يروحوش. فوالا تشربيها، تقضي حتى 3 مرات في اليوم بعيدا على الاكل، واخر مره في الليل قبل النوم. يروح السعال، يروح الزكام. يعني تداومي عليها 3 ايام، يعني كاقصى حد 3 ايام 4 ايام تبرا ان شاء الله. الحمد لله. والرضع نقدروا نحطوها ما نحطوهاش؟ الطفل كي يكون رضيع عنده 8 اشهر عام ممنوع. لا الا بعد استشاره طبيبه، واكيد حتقول لك لا. ودركا يا امهات ريحوا معايا اقوى وصفه للسعال عند الاطفال الرضع. يلا. دونك عندنا اليوم الفازلين كما قلت لك بطبيعه الحال. الفازلين واش نديروها؟ اول حاجه الفازلين نديروها بيض ماغي، يعني نحوها نديروها في كسرونه ولا كاش حاجه اللي تخليها تذوب. بعدها نضيفوا لها بوشون تاع يعني هكا يقولوا بوشون عادي. دونك كيما كاع يهضروا الجزائريين. فوالا نزيدوا لها البوشون هذا تاع من كل الزيوت اللي ذكرتها، او ملعقه يعني عادي. ملعقه نقولوا مغرف صغيره. مغرف صغيره. نزيدوا لها مغرف من زيت الزيتون، زيت الزعتر، زيت الكاليتوس، وزيت الذرو، وزيت السمسم. هذوما ال5 زيوت نقدروا عليهم نقولوا عليهم اقوى زيوت لعلاج الزكام عند الرضع. لكن الطريقه مش ياكلها ولا حاجه، تدهن له صدره للبيبي بها، واكيد تغطيه. يعني نهار الاول الثاني يلقى تحسن باذن الله تعالى. نعاود الوصفه. 5 زيوت للاطفال الرضع. عندك زيت الزعتر، زيت الكاليتوس، زيت السمسم، وزيت شو هذا زيت السمسم وزيت الزيتون. هادو تحطوهم في الفازلين بعد ما كنتوا ذوبتوهم وتدهنوا بهم الرضيع للرضيع، وتغطي اكيد تلبسيله، ولازم يكون مكان دافي وما تخرجيش للبرد. بعد يومين 3 ايام راح يلقى تحسن. جيد باذن الله. الوصفه الثالثه جينا عندنا الوصفه الثالثه. دونك عندك الاطفال اكيد بالحال نقعدوا توجور. لا نقعدوا فيها توجور للاطفال. اطفال رضع؟ لا تاع 3 سنوات للفوق. الرضع راني فهمتك باللي ما كانش، ما تقدريش تزيدي لهم فوق هذه لانهم صغار وما نقدروش. عندك هذه نقدروا نديروا الحليب. بيان. فوالا عندك كاس حليب
مش كاس تقدري ديري لهم يعني فكره مليحه. يعني عاده الاطفال ما يشربوش تيزانات. فوالا نديروا لهم الحليب. يتسمى نضيفوا لهم غير شويه حليب. عندك ملعقه صغيره زنجبيل وملعقه صغيره تاع قرفه مع ملعقه صغيره عسل للتحليه. عسل ايضا حر. عسل حر اكيد ويكون عسل سدر من الاحسن او عسل كاليتوس. تزيدي تضيفيهم داخل الكاس تاع الحليب وتعطيه للطفل يشرب صباح وعشيه. يقضي على السعال والزكام بطبيعة الحال، لأنه الزنجبيل مضاد حيوي طبيعي، والقرفة تحفز العمل الجهاز تاع التنفسي، يعني تعاون باش الطفل ما يتغلقش نيفو، والزنجبيل يحفز الجهاز المناعي. بطبيعة الحال راح يلقى نتيجة ويبرى بإذن الله. قالت لك الوصفة الأخيرة. الوصفة الأخيرة واللي هي اليوم جبت لك هذه الزيزافون والزوفة. عشبة الزوفة احنا نقولوا لها. أول مرة نسمعها الزوفة. الزوفة والزيزافون هذوما العشبتين كافيتين باش يقضوا على الزكام وعلى السعال بطبيعة الحال. كي طريقة الاستعمال تاعهم ملعقة صغيرة تخلطيهم مع بعضهم، ملعقة صغيرة تاع تيزانة في كأس ماء ساخن ينقع قليلا لمدة 5 دقائق، تشربيهم مع ملعقة عسل وبالشفاء ان شاء الله. دونك معاهم يجي ورق الكاليتوس، ديريه تنقعي في لتر تاع ماء يغلي جيدا، وبعدها ديريه في اناء وتتبخري تستنشقي الهواء تاع الكاليتوس. ثاني عنده بزاف فوائد، ومنها يعالج الزكام، يفتح الانف يعني فوالا، وفيه بزاف فوائد يعني الكاليتوس. تعيشي يسلمك. انا شخصيا استفدت من هذو الوصفات المليحه للاطفال الكبار وصغار. انا نقول لكم ما تروحوش بعيد، نستقبلكم في ركن طفلي يتعلم، ومعنا اليوم القابله اسماء حمد.